كلها وسخ واباحيات، شو اسمها، سكران طايح من الدروج، كحلوش كحلوش وقلبه ابيض، بوسو ما تمسوش. نعم الله عليكم وعلى الحضارة نتاعكم، انت ما عندكم شيء. شبيك رخيص، شبيك ذليل؟ تو انت يا عبد، انت دخلت ال profil نتاعك لقيتك كل قحبه، حاشا من يسمع. انت منظر، انت برا سالي عزيز قول له تونس شكون. يا حسرة وقت اللي مدينا لكم القشابيات قبل كالذلال، دخلتوا لتونس لاجئين، دخلتوا لتونس مدينا لكم الخير والبركه، توا وليتوا عباد. في عوض اللي باش تقعدوا تسبوا فيه من تيك توك الواحد الواحد، وكالعادة تعاودوا في نفس الموضوع، براو وقراو وثقفوا، خاطر شي تجيو تعديو كان في تونس. مش خير تولي عندكم اطباء ومهندسين وكذا؟ مش خير من اللي جاي تسب في للاواتك وفي سيادك؟ اخيت عليكم على اصلكم. زيد ما بين القيروان والقراويون حديقة حيوان، ما كذبش اللي قال.